بص، هو كلنا عارفين ان الدنمارك تعد من اسعد الشعوب في العالم، وده بقى جميل وكل حاجه. ولكن سلبيات الموضوع ده بتكون دايما ضعف شخصيه وقله طموح وعدم ادراك قيمه المسؤوليه، والنتيجه دي طبيعيه جدا في حاله انك اغلب اوقات حياتك سعيد واي شيء بتحتاجه بيكون موجود. فانت ليه بقى هتبذل مجهود لما كده كده الحاجه جايه؟ والحقيقه بقى ان ده هينفع في كل شيء الا كره القدم، لان كره القدم الحاجه الوحيده اللي تعبك وشغلك على نفسك طول الاسبوع بيظهر للناس في 90 دقيقه فقط. وده لو هيدل على شيء فاكيد الشيء ده ان ايا كانت موهبتك لو ما اشتغلتش عليها هتكون ظلمت نفسك بكل المقاييس. وبنتنر بقى يكاد يكون الاكثر موهبه في تاريخ ضياع الفرص. يعني هو عنده موهبه كبيره بس تحسه مفيش بينه وبين التركيز عمار كده، دايما تحسه مش مركز وبيعمل حاجات غريبه. وطبعا قله التركيز دي كلنا عارفين سببها، ولو لسه ما تعرفش فتعالى نحكي قصته وبيها انت نفسك هتتاكد انه حرفيا ظلم نفسه ودمر موهبته بكل المقاييس. بندنتر كان من مواليد الدنمارك سنه 88. بدايته بقى كانت في ناشئين نادي تريمبي بولد كلوب، وبعدها انضم لنادي كوبنهاجن بولد كلوب واستمر معاهم من 98 لحد 2004، وتحديدا لما تم انتقاله لاكاديميه ارسنال. وهنا بقى بعد اقل من سنه يتم تصعيده للفريق الاول، وتحديدا بعد ما تصنف كافضل لاعب ناشئ في الدنمارك. وساعتها بقى موسم 2005 2006 يكون الاول له مع الفريق الاول في ارسنال، ويقدر يشارك ساعتها في 3 مباريات فقط في كاس الرابطه. ولكن اداؤه كان بيقول انه لسه محتاج شويه عشان ياخد على الاجواء. وطبعا كلنا عارفين اللي بيحصل في الاوقات اللي زي دي، وهو خروجه اعاره لنادي بيرمنجهام اللي كان بيلعب في الشامبيونشيب عشان بقى ياخد على الاجواء ويكتسب الخبرات. وفعلا يقضي موسم 2006 2007 مع بيرمنجهام بالمشاركه في 48 مباراه ويسجل 13 هدف ويصنع 7. وبعيدا عن الارقام فهو كان عامل اداء بعض الناس شافته انه هيكون ظاهره لكره القدم القادمه، وخصوصا بقى ان الكلام ده كان بعد اختياره كافضل موهبه صاعده في الموسم. وده طبعا بعد ما قدر يكون من اهم اسباب صعود بيرمنجهام للبريمير ليج تاني، وده اللي خلاه يرجع ارسنال وهو عنده ثقه في انه هيكون له مكان. ولكن بندنتنر بقى فوجئ بان ارسنال يفتح له باب الرحيل، وطبعا ده بسبب وجود فان بيرسي وايدي بايور، وده طبعا بيقلل فرصه مشاركاته، وخصوصا بقى ان فيه اهتمام بيه من نادي اولمبيك ليون وميلان. ولكن هو رفض واصر على وجوده في ارسنال، وفعلا يبدا موسم 2007 2008 بالمشاركه في 40 مباراه اغلبهم كان بديل، ولكن قدر يسجل 9 اهداف ويصنع 5، واهمهم طبعا كان هدف الفوز على توتنهام وهدف التعادل مع ليفربول واستون فيلا. ولكن الغريب في الموسم ده كانت قصه عدم اتفاقه مع ايدي بايور، وده اللي ظهر جدا في سيمي فاينل كاس الرابطه اللي كان ضد توتنهام لما الموضوع وصل بينهم للمشاده حاده، واللي اتدخل فيها ويليام جالاس والحكم لفصلهم عن بعض. وبعدها خرج ايدي بايور واعتذر على موقع ارسنال الرسمي. ما علينا. المهم بقى كان في الموسم اللي بعده، الموسم اللي فيه بندنتنر بدا بتسجيل 5 اهداف في مباراه واحده وديه قبل الموسم، وده اللي اكد لاداره ارسنال ان هو جاهز 100%. وفعلا ساعتها يظهر بشكل افضل بكتير من الاول، وخصوصا بعد تسجيله 15 هدف وصناعه 5 في 50 مباراه، ودي ارقام كويسه جدا بس مش لمهاجم في فريق ارسنال. وخصوصا ان على الجانب الاخر فان بيرسي مسجل 20 هدف وصانع 14، وايدي بايور مسجل 16 وصانع 7، وده اللي بيخليه دايما الاختيار الثالث لارسن فينجر. ولكن لو اتكلمنا عن اهم تفصيله في الموسم ده فبالتاكيد هيكون اختياره كلاعب الموسم في الدنمارك، بالاضافه ان هدفه الرائع في التعادل مع البرتغال يكون هدف الموسم. عشان بعد العظمه دي بندنتنر يبدا الموسم الجديد بقرار تغيير رقمه من 26 ل 52، قال يعني العيب في الرقم يعني وكده. ولكن بقى لو اتكلمنا عن التفصيله الاهم في تغيير رقمه فهو بالتاكيد انه قرر يرد ثمن التيشيرت للناس اللي اشتريته بالرقم القديم. المهم بعد تغيير الرقم يشارك في 31 مباراه ويسجل 12 هدف ويصنع 6، وقله الارقام دي كانت بسبب حادث السياره اللي تسبب في غيابه اكتر من شهرين ونص. ولكن بعد العوده يقدر يساعد زمايله في وصول ارسنال للمركز الثالث، ومع نهايه الموسم تجيله استدعاء من المنتخب في كاس العالم، البطوله اللي فيها المنتخب الدنماركي ما قدرش يصعد في مجموعه فيها هولندا واليابان والكاميرون. ولكن ساعتها بندنتنر كان سجل هدف في الفوز على كاميرون عشان بعد خروج المنتخب يرجع يبدا الموسم اللي بعده، الموسم اللي فيه شارك في 32 مباراه. وعلى الرغم من اصابته في الفخذ اللي كانت سبب في غيابه اكتر من شهرين ونص الا انه قدر يسجل 9 اهداف ويصنع 5. ومش بس يكون من ضمن اسباب وصول ارسنال للمركز الرابع، لا ده كمان يكون من اهم اسباب وصول ارسنال لنهائي كاس الرابطه، وتحديدا بعد ما سجل هدف وصنع الثاني في الفوز على نيوكاسل، وبعدها يسجل في الفوز على ويجان، ويكملوا بالتسجيل في قبل النهائي ضد ابسويتش واللي بيها يصعد ارسنال لمواجهه بيرمنجهام في النهائي. ولكن ساعتها بيرمنجهام يحقق مفاجاه ويتوج باللقب على حساب ارسنال. عشان بعدها بقى بنتنر يطلع بتصريح انه مش حابب وجوده في ارسنال لانه لغايه دلوقتي ما خدش فرصه كامله، والنتيجه لده ان ارسنال يقرر قبول عرض طلب اعارته لساندرلاند، وفعلا يقضي معاهم موسم 2011 2012 بالمشاركه في 31 مباراه ويسجل 8 اهداف ويصنع 5، واهمهم طبعا كان هدف الفوز على ليفربول وتسجيله هدف وصناعه الثاني في التعادل مع المان سيتي وويست بروميتش، واللي بيهم يكون من اهم اسباب وصول ساندرلاند للمركز ال 13 من بعد ما كان بيصارع على الهبوط. وده بقى مهم وكل حاجه، ولكن الاهم بقى كان في استدعائه للمنتخب في يورو 2012، البطوله اللي فيها الدنمارك وقع في مجموعه الموت واللي كانت تتمثل في هولندا والمانيا والبرتغال. وعلى الرغم من قوه المجموعه الا انه قدر يفوز على هولندا في اول مباراه وما يكونش محتاج غير نقطه وحيده للصعود، وكانت قريبه جدا في الجوله الثانيه ضد البرتغال في المباراه اللي بنتنر تالق فيها. وتحديدا بعد ما كان البرتغال متقدم بهدفين يجي بنتنر يسجل هدفين التعادل ويكون قريب جدا للصعود، ولكن يجي سيلفستر لاعب البرتغال يسجل الهدف الفوز في الوقت القاتل ويضيع امل الدنمارك في الصعود، لدرجه ان حتى في مواجهه المانيا
المانيا بندنتنر يصنع هدف التعادل وبرضه يستمر التعادل لحد الوقت الاخير عشان يجي المنتخب الالماني يسجل هدف الفوز في الوقت القاتل واللي بيه يودع الدنمارك البطوله، عشان بعدها بقى وقبل العوده لارسنال يتم اعارته لنادي اليوفنتوس وفعلا يقضي معاهم موسم 2012 2013 بالمشاركه في 11 مباراه فقط وما يسجلش ولا يصنع. وده بقى ما كانش بسبب اصابته بكسر في المعصم فقط، ولكن لان تم اعتقاله بعد ما اتقبض عليه وهو بيسوق تحت تاثير الكحول، والنتيجه لده ان مع نهايه الموسم يقرر ما يفعلش بند الشراء. ولكن الحسنه الوحيده في الموسم ده كانت في فوز اليوفي بالدوري، ولكن على الجانب الاخر يتم عوده بندنتنر لارسنال مره اخرى ويبدا الموسم الجديد مع ارسنال بالمشاركه قليله جدا، وباقي الموسم كان بيكون على الدكه وخارج قائمه المباراه. وده طبعا بسبب اعتماد فينجر على جيرو، والنتيجه لده انه يشارك في 14 مباراه ويسجل هدفين ويصنع هدف وما يكونش سبب في فوز ارسنال بالاف اي كاب. ومع نهايه الموسم تكون نهايه عقده وارسنال ما يتكلمش معاه في التجديد، والنتيجه لده انه يقرر قبول عرض فولفسبورج ويبدا موسم 2014 2015 بالمشاركه في 28 مباراه ويسجل 5 اهداف فقط. ولكن بعيد عن الارقام فهو ظهر بمستوى سيء جدا لدرجه انه ما يكونش ليه دور في تتويج فولفسبورج بكاس المانيا لاول مره في تاريخ النادي. ولكن لو اتكلمنا عن دوره الحقيقي بقى فهيكون في الموسم اللي بعده، وده مش لانه شارك في 19 مباراه وسجل 4 اهداف، لا، ولكن ده بسبب مباراه السوبر المحلي اللي كانت ضد بايرن ميونخ، المباراه اللي استمر فيها تقدم البايرن بهدف روبن لحد الدقيقه 89، وتحديدا لما بدات انطلاقه دي بروين من على اليمين ويعمل العرضيه لبندنتنر وهوب هدف التعادل في الوقت القاتل. وبعدها يستمر التعادل لحد الوصول لركلات الترجيح، وبعد تصدي الحارس لركله الونسو يدخل بندنتنر يسجل الركله الاخيره واللي بيها يتوج فولفسبورج بكاس السوبر المحلي لاول مره في تاريخه. عشان بقى بعد العظمه دي النادي يقرر يكافئه ويعلن عن انهاء عقد اللاعب، عشان بعدها بندنتنر يقرر العوده للدوري الانجليزي، ولكن المره دي عن طريق نوتنجهام اللي كان بيلعب في الشامبيونشيب ساعتها، وفعلا يبدا معاهم موسم 2016 2017 بالمشاركه شبه اساسي لحد نهايه الدور الاول. وقبل نهايه الدور الثاني يتم انضمامه لنادي روسنبورج النرويجي ويكمل معاهم الموسم عشان يكون شارك في 49 مباراه ما بين الفريقين وقدر يسجل 21 هدف ويصنع 4 واللي بيه يكون هداف الدوري النرويجي. واكمالا بقى ده يكون اعلى معدل تهديفي له في موسم واحد طول مسيرته، والنتيجه لده انه يكون من اهم الاسباب في فوز النادي بثنائيه الدوري والسوبر المحلي. وبعدها بقى يستمر معاهم موسم 2017 2018 و2018 2019 بالمشاركه في 54 مباراه ويسجل 16 هدف ويصنع 11 ويكون من ضمن اسباب فوز النادي بالثلاثيه المحليه. ولكن مع نهايه عقده قرر العوده لبلاده مره اخرى، ولكن المره دي تكون عن طريق نادي كوبنهاجن، وفعلا يقضي معاهم موسم 2019 2020 بالمشاركه في 13 مباراه ويسجل 3 اهداف ويصنع هدف. وقبل نهايه الموسم يتم ايقاف النشاط الكروي بسبب جائحه كورونا، ومعاها بندنتنر يقرر الاعتزال بعد ما تجاوز ال 32 عام وبعد ما قدم مسيره تستحق الاشاده واللي فيها شارك في 423 مباراه بين الدوري الانجليزي والايطالي والالماني وغيره، واللي سجل فيها 117 هدف وصنع 50 وفاز فيهم بالدوري الايطالي ومرتين الدوري النرويجي وكاس المانيا وانجلترا والنرويج بالاضافه للسوبر النرويجي مرتين والالماني مره، وده مع الانديه. اما بقى لو رحنا لمشاركاته مع مراحل المنتخب واللي تتمثل في 105 مباراه وتسجيل 42 هدف وصناعه اكتر من 12. وبس يا سيدي بكده وصلنا لنهايه الفيديو. طبعا لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتقول لنا بقى تحب نتكلم عن مين الفيديو الجاي. سلام.